خلينا نعمل بطاطا بوريه لل diet، فيها بروتين وفوائد غذائية. diet بدون حرمان وأكثر فوائد. رح نبدأ بشوي من زيت الزيتون، رح نقلب البصل وهلا الثوم والكرفس مع البازلا والجزر، وهلا بنضيف الفطر، شوي من الفلفل الأسود والملح، وهلا دجاج تماما مسلوق، سلقته مع المطيبات وهيك فتفته بهاي الطريقة. بهار الثوم، بابريكا، بهار الدجاج، وهلا النشا. رح نضيف المي والحليب. للبطاطا بنحتاج ل4 بطاطا، بدنا نهرسهم كتير منيح. رح نضيف عليها زيت الزيتون، حليب خالي الدسم، شوي من الفلفل الأسود والملح. هنا شوي الزيت. رح أحط أول طبقة من البطاطا، وهلا بس تكثفت الخلطة رح نديرها فوق البطاطا، وآخر إشي البطاطا. شوية زيت على الوجه وشوي رش على الفرن تقريبا 20 دقيقة. صارت جاهزة.